اللهم أعطنا خير هذا العام واكفنا شره. اللهم عاما لا يخلو من ضحكات أولادنا. اللهم عاما مليء بالسعادة لهم ولنا ولأهلنا وأحبائنا. اللهم عاما تتحقق فيه أمانينا وتنجلي فيه همومنا. اللهم عاما يفرح قلوبنا. اللهم عاما لا نرى فيه حزنا ولا ألما. اللهم عاما مليء بالمفاجآت السارة لنا ولكل من قال آمين. البنات السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كاملين تكونوا بخير. حبيبتي الغاليات، طليت عليكم بهذا الفيديو القصير، حبيت برك نقول لكم عام سعيد، كل عام وانتم بالف الف خير ان شاء الله. يعني ساعات قليله رايحة نفرقوا 2023 ويدخل علينا العام الجديد 2024، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا والبركة ان شاء الله، وبالتفاؤل عام ان شاء الله، تفاؤل عام راحة البال، عام طمأنينة، عام سكينة، وعام رايحة يكون أمل في أمل إن شاء الله يا ربي. اللي تستنى النجاح تاعها ربي ينجحك حبيبتي، سواء في الخدمة ولا في القراية، واللي تستنى الذرية الصالحة إن شاء الله يا ربي يرزقك في الذرية الصالحة، واللي استنات الرجل الصالح إن شاء الله ربي يرزقك بزوج صالح تدير الدار هكذا وتعمريها إن شاء الله يا ربي. يعني كل وحدة واش تتمنى إن شاء الله ربي يحقق لك أمنياتك في 2024 ليا وليكم حبيباتي الغاليات. ربي يسترنا، ربي يثبتنا على دينه. هذا آخر عشاء ل 2023، إن شاء الله ما يكونش آخر يوم. نتلاقى بكم حبيباتي في الأيام القادمة إن شاء الله، العام الجديد 2024. طليت عليكم غير بهذه المقتطفات القصيرة، حبيت برك نقولكم عام سعيد وكل عام وأنتم بألف ألف خير. bonne année حبيباتي، إن شاء الله كل أسقاسكم ضياف بخير وعلى خير. أسقاس مقاس، إلى الملتقى مع فيديوهات واحد أخرين إن شاء الله. سلام.